الرحيم الفاتحة لنا ولكم يا حاضرون ووالدينا ووالديكم ولأهالينا ولأولادنا ولمشايخنا ولمن حضرنا ولمن غاب عنا ولأحيائنا ولأمواتنا وللمواظبين على هذا المجلس ولمن كان سببا في جمعنا بأن الله الكريم ينور القلوب ويغفر الذنوب ويستر العيوب ويفرج الكروب ويحفظنا بما حفظ به الذكر وينصرنا بما نصر به الرسل وأن الله الكريم يجعل مجلسنا هذا محاطا بالخيرات والمسرات والأنوار والبركات ويقضي لنا جميع الحاجات بجاه الخير البريات وأن الله ينصر العرب والمسلمين ويهلك اليهود والمشركين وكل من هو عدو للدين وعلى نية أن الله الكريم بناصره واثق بالله السلطان مولانا الشيخ محمد ناظم أدل الحقاني ويحفظه ويوفقه على الدوام لجاه خير الأنام وأن الله الكريم يغفر لوالده المرحوم سلطان أولياء مولانا الشيخ عبد الله الفائز الدغستاني صعد خير والدين ولجميع أقاربه المرحومين ويسكنهم فسيح الجنان بجاه سيد ولي عدنان وعلى كل نية صالحة مع حسن الخاتمة عند الموت بعد العمر المديد في طاعة الله وإلى حضرة النبي الفاتحة. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. يا رب صل على محمد. يا رب صل عليه وسلم. يا رب صل على محمد. يا رب صل عليه وسلم. يا رب صل Allah.
صلي على محمد يا ربي واصلح كل مسلم اللهم صلي على محمد يا ربي واغفر كل مذي اللهم صلي على محمد يا ربي ناتم المشقى اللهم صلي على محمد يا ربي صلي عليه وسلم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما وينصرك الله نصرا عزيزا. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى Yeah.
Yeah.
اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. ثم ردوا من العرش قبل أن يبرد الفرش وقد نال جميع المارب، فإذا شرفت تربة طيبة منه بأشر قالب، سعت إليه أرواح المحبين على الأقدام والنجائب. اللهم صل وسلم وبارك.
Repeat, repeat. Thank you.
اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. فاهتز العرش ضربا واستبشارا، وازداد الكرسي هيبة ووقارا، وامتلأت السماوات أنوارا، وضجت الملائكة لله تهليلا وتمجيدا واستغفارا. سبحان الله والحمد لله، فضله إلى نهاية تمام حمله. فلما اشتد بها الطلق بإذن رب الخلق، وضعت الحبيب صلى الله عليه وسلم ساجدا شاكرا حامدا أنه في Salam.
الله